وهم من عندنا هاي كرسي عنده شبكة من ورا على المود ما يتعرق ظهرك، وهم من عنده تصميم خرافية وحلوه، شكل مربع، وهم يتحمل فوق 100 كيلو. كرسي قابل للتركيب مو قابل للطي. وهم تجي داخل الجنطة مالته بشكل انيق ومرتب. وهسه راح نسوي فيديو تركيب مالته. وبالنسبة للألوان، ألوان متوفر يمنا، عندنا أسود بخط أحمر، وهم عندنا رصاصي، وعندنا أبيض. وقياساتها كلش زين. ارتفاع مالته 65 سنتيم، والعرض فقط 35 سنتيم، وطول مالته 30 سنتيم، والسعر كلش مناسب فقط 20,000.